السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوني النهارده. كلنا طبعا بنموت في حاجه اسمها السينابون. مستحيل نمشي كده في اي مول وريحه السينابون والقرفه وهم بيتخبزوا ما تشدناش، علشان كده قررت اعملها لكم النهارده. وفي الحقيقه طعمها في البيت احلى بكتير من بره. متاكده لو عملتوها مستحيل تشتروها من بره تاني، خصوصا ان مكوناتها بسيطه وعندنا في كل بيت. تعالوا يلا بقى بسرعه نشوف كده بتتعمل ازاي. بس ما تنسوش لو انتوا لسه جديد في القناة تعملوا اشتراك وتفعلوا جرس التنبيه علشان يوصلكوا كل وصفاتي. اول حاجة هنبدأ بيها وهي عجينة السينابون. هنحتاج كوب من الحليب الفاتر، معلقة ونص كبيرة من الخميرة الفورية، و4 معالق كبار من السكر، ورشة ملح، وبيضة بدرجة حرارة الغرفة، ومعلقة كبيرة من الزبدة السايحة، و3 كوبايات دقيق. الكمية دي عملت معايا 18 قطعة. اول حاجة هبتدي بيها ان انا هنزل كوباية اللبن الفاتر، بعد كده هنزل بالخميرة وعليها السكر. طبعا السكر والخميرة متلازمين مع بعض علشان السكر من الحاجات اللي بتنشط الخميرة. بعد كده هحط رشة الملح، وبعدين هنزل البيضة والفانيليا، وبعدين هنزل الزبدة السايحة وهقلب كويس جدا. طبعا انا كان مفروض ان انا بصراحة اقلب الخميرة مع السكر واللبن الاول قبل ما اضيف البيضة علشان الخميرة تدوب بسرعة. هنا التقليب اخد مني وقت في الضرب شوية لحد لما الخميرة اختفت. فانتوا بس كل اللي هتعملوه الاول ان انتوا هتضربوا الخميرة مع السكر مع اللبن الاول، وبعد كده هتضيفوا بقية المكونات. بعد كده دلوقتي هنزل الدقيق، هضيفه تدريجيا واحدة واحدة كده، وهسيب في الاخر اخر 3 معالق او معلقتين لحد لما اشوف العجينة معايا عاملة ازاي. انا هنا اخدت معايا 3 كوبايات دقيق بالظبط. اهم حاجة علشان السينابون يطلع معانا هش كده وطري انكم تخدموه كويس. يعني ايه تخدموه كويس؟ يعني 15 دقايق كده لحد لما العجينة تلم معانا. شايفين العجينة عاملة ازاي؟ طبعا لو عندنا ستاند ميكسر هتوفر علينا، لو مش عندنا عادي جدا هنعجنها بايدينا لحد لما تلاقوا انها بقت متماسكة وطرية وفي نفس الوقت بتلزق شوية بسيطة. سر من اسرار نجاح العجينة ان هي تكون فيها نسبة تلزيق بسيطة جدا زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هنغطيها ونسيبها في مكان دافي لحد لما تخمر، يعني حوالي نص ساعة. ودلوقتي عقبال لما العجينة تخمر تعالوا نعمل مع بعض الحشوة بتاعة السينابون. وهي هتبقى عبارة عن ربع كوباية من السكر البني، لو مفيش سكر بني هنستخدم سكر أبيض عادي جدا، ومعايا كمان معلقة كبيرة من القرفة، ونص معلقة كاكاو خام. هنحط كل ده على بعضه وهنقلبه كويس جدا، وبعدين هنسيبه على جنب لحد لما نعمل الجليس. دلوقتي هنعمل الجليس الأبيض اللي هو بيتحط على السينابون. معايا هنا كوباية من السكر البودرة. حبيت أوريكم الأول السكر البودرة عندي ساعات كده بيكون ماسك في بعضه ومحجر، فحبيت أوريكم أنا بعمله ازاي. كل الحكاية إن أنا بجيب مصفى وبمشي السكر كده على المصفى أكني ببشر السكر. هتلاقوه رجع تاني معاكم سكر بودرة مفهوش أي تكتلات. معايا كمان 4 معالق كبيرة من الزبدة وفانيليا، ومعايا جبنة كريمي. ممكن تستخدموا جبنة كريمي أو جبنة كيري أو جبنة مثلثات. أنا هنا استخدمت جبنة لبنة كريمي، وعملت ميكس معاها مع الجبنة اللافاش كري بما يعادل 100 جرام. هحط كده كله على بعضه، الزبدة والسكر البودرة والجبنة، وهضرب كويس جدا لحد لما الخليط بتاعي يبقى ناعم جدا. الجبنة اللي أنا مستخدماها أنا بحبها لأنها خفيفة جدا، مش دسمة ولا تقيلة. في جبن بتكون قوامها تقيل شوية وتكون دسمة، ممكن لما تعملوا بيها الجليس تحس هيبقى تقيل شوية، فعايزين نخففه شوية. هنعمل ايه؟ هنجيب شوية لبن ونخففه لحد لما نوصل للقوام المطلوب. لكن أنا بالنسبة لي الجبنة دي شبه الزبادي شوية وفيها نسبة مية كتير، فبالنسبة لي أنا طبعا مش هخففه بأي سوائل. عايزة اقول لكم ان كمية الجليس دي كانت بصراحة كتيرة شوية، فانتوا لو هتعملوا نفس مقدار العجينة اللي انا عملتها اللي هتطلع لنا 18 قطعة، فممكن ان انتوا تقسموا مقدار الجليس ده، لان هو طلع معايا بصراحة كتير شوية. دلوقتي الجليس عندي جاهز والحشوة عندي جاهزة، والعجينة خلاص كمان خمرت معايا وبقت جاهزة. هنديها بقى البوكس المتين بتاعها ونفضي الهواء اللي فيها كله ونشتغل بقى على طول.
دلوقتي هنحاول نفرد العجينة على شكل مستطيل على قد ما نقدر. حتى لو في اي حتة كده مش عايزة تتفرد معانا عادي هنتصرف كده ونظبطها زي ما انتوا شايفين كده بكل سهولة وبدون اي تعقيد وبدون اي صعوبة، هتتعامل معانا على الشكل اللي احنا عايزينه. بعد لما ظبطت العجينة بتاعتي على شكل مستطيل هجيب زبدة سايحة وادهن بيها العجينة كلها علشان الحشوة تمسك في العجينة. هحط في كل حتة في العجينة زبدة واتأكد اني وزعت كويس جدا الزبدة ومن الاطراف كمان. بعد كده هرش الحشوة. المفروض ان الحشوة تغطي العجينة كلها، بس استنوا ثانية واحدة، الطرف ده مش هنيجي جنبه خالص ولا هنرش عليه الحشوة بتاعتنا، هنسيبها كده فاضية علشان واحنا بنلف السينابون نعرف ان احنا نقفلها. بعد كده هبدأ اضغط على الحشوة علشان اثبتها في العجينة، وبعدين هاخد طرف العجينة كده بالراحة خالص اكني بطبقها، وناخد وقتنا خالص. هو بمجرد بس ان انتوا تعملوا اول حتة خلاص هتلاقوا ايديكوا مشت فيها على طول، بس حاولوا وانتوا بتلفوها تشدوا العجينة شوية علشان ما تبقاش مهوية من جوه ومفرغة. دلوقتي بقى اهم خطوة علشان السينابون ما يفتحش معانا بعد ما ندخله الفرن، اننا نقفله كويس جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده. نتأكد ان احنا قفلناها كويس جدا وناخد وقتنا وما نستعجلش علشان تطلع شكلها حلو معانا. دلوقتي بقى هقطعها. الأحسن طبعا إن احنا نقيس بمسطرة سمك 4 سنتي، هو ده السمك الأصلي للسينابون رولز لو عايزين شكلها يعني يطلع بيرفكت، أو لو انتوا بتشتغلوا أونلاين. طب لو مش موجود عندنا مسطرة دلوقتي ممكن بالنظر كده. أنا عملتها قسمتها لنصين، والنصين دول كل نص فيهم قسمته لاتنين، والاتنين دول بقى بدأت أقسمهم بالنظر كده قد بعض، بس ما نحاولش إن احنا نرفع السينابون علشان كل ما السمك بتاعه كان قليل كل ما هيبقى شكله مش حلو وهيدي على شكل المنجقونة مش شكل السينابون. فنحاول السمك بتاعه يكون 4 سنتي ما يكونش أقل من كده، ونحاول نخليهم كلهم بنفس السمك ده علشان يطلع شكلهم حلو في الآخر. حبيت كمان أوريكم لو هقطعها من غير خيط أو لو هقطعها بخيط هتكون عاملة ازاي. أنا عن نفسي بصراحة حبيت أن أنا أقطعها بخيط أكتر، يعني أنا جربت السكينة وجربت القطاعة لقيتها بتنزل كده زي ما انتوا شايفين وانا بقطعها، وشكلها حسيت ان هو بيبوظ مني. انا بالنسبه لي انسب حاجه ان هي تتقطع بخيط، بيكون شكلها مظبوط اكتر زي ما انتوا شايفين كده. شايفين الفرق بين لما قطعناها بالقطاع وبين لما قطعناها بالخيط عامله ازاي؟ بتكون سهله جدا ما فيهاش اي حاجه. فانا بالنسبه لي وبنصحكم ان انتوا تقطعوها بالخيط، بيكون شكلها احسن ومنظم اكتر بكتير. بعد كده دهنت القالب بتاعي بالزبده وحطيتهم في القالب، بس بحاول ان انا اسيب فراغات زي ما انتوا شايفين كده عشان لسه هنسيبها كمان تخمر 15 دقيقة. بعد كده هضغط عليها كويس قوي زي ما انتوا شايفين كده علشان تحتفظ بشكلها، ودلوقتي هسيبها تخمر 15 دقيقة. بعد لما سبتها تخمر هي دلوقتي خلاص خمرت معايا، شايفين شكلها حلو ازاي. بعد كده دخلتها الفرن بس طلعتها على طول، لان هنا في خطوة انا نسيت اقولها لكم، ان هي بعد ما بتخمر وقبل ما ندخلها الفرن بنحط كريمة الحلويات. طبعا هي مش اساسي، ممكن ان انتوا تستغنوا عنها، بس هي بتفرق كتير جدا وبتساعد ان السينابون ما ينشفش من تحت ولا يتحرق من تحت، وبتساعد كمان ان هي تكون جوسي جدا وطرية في الاكل، بجد هتفرق معاكم جدا. انا هنا بقى افتكرت المهزلة اللي انا عملتها. انا عملت كارثة طبعا لو اخدتوا بالكم، ان انا حطيت الكريمة في القالب البايركس وهو سخن. هو الحمد لله ملحقش ان هو يسخن قوي، يعني انا شلتها اول لما دخلت الفرن فملحقش ان هو يسخن، بس طبعا ما انصحش اي حد خالص يعمل الحركة دي. انا كنت منتظرة بصراحة خلاص ان القالب هيفرقع، لان طبعا انتوا عارفين اي قالب بايركس ما ينفعش ان احنا نحط فيه اي سوائل غير لو هي سخنة. وطبعا الكريمة كانت بدرجة حرارة الغرفة، بس الحمد لله عدت على خير. حبيت كده اصورها لكم بسرعة وهي بتتخبز. لو حد بقى يعرف القالب بيتحرك في الفرن لوحده ليه يا ريت يقول لي. دلوقتي السينابون جاهز معانا، مش قادرة اوصف لكم الريحة في البيت دلوقتي عاملة ازاي. ريحة البيت فانيليا على قرفة، الريحة احلى من السينابون ذات نفسه. انا سبته يبرد شوية علشان نحط عليه الجليس، لان لو اتحط هو سخن الجليس هيسيح خالص. ممكن بقى نحط عليه صوص شوكليت او كراميل او مكسرات، او ممكن نسيبها كده من غير اي حاجة من غير حتى الجليس، هيبقى طعمها حلو برضو جدا.
هي بصراحة مش ريحتها بس اللي تحفة، هي كمان طعمها فظيع جدا واحلى من شركة سينابون ذات نفسها. كفاية ان انا بناكلها وهي لسه كده دافية وخارجة من الفرن وجميلة، والعجينة بتاعتها هشة، شايفين قمر ازاي؟ العجينة بتاعتها فلافي جدا، وطعم الكاكاو مع القرفة معزز الطعم اكتر. اوعدكم ان الوصفة هتنجح معاكم اكتر كمان مني. عايزة اقول لكم ان ب8 قطعة سينابون واحدة هتعملوا الكمية دي كلها 18 قطعة ويمكن اكتر كمان. القطعة تقريبا ب60 جنيه، يعني بال60 جنيه دي تعملوا 18 قطعة. طبعا حلو جدا، بتمنى بجد ان انتوا تجربوها، هتعجبكم جدا وهتديكوا كده باور في الشتاء حلوة قوي، والولاد كمان هيحبوها جدا. بتمنى من كل قلبي وصفة النهاردة تكون عجبتكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، واشوفكم على خير في فيديو جديد. باي باي.